السلام عليكم البنات، السلام عليكم tout le Maghreb العربي. كي دايرين؟ ان شاء الله toujours بخير، toujours فاطمه تتكرهوا مني. شوفوا البنات، انا بغيت نبدل ال visage parce que الانتقادات بزاف، وقالوا لي انت ماشي شابه، واحد يقول لي فمك طويل، واحد يقول لي فمك كبير، واحد يقول لي وجهك تاع العود، واحد c'est pas grave، ما عنديش مشكله. ولكن على جال هذا الشيء انا جبت لكم واحد les photos وبغيتكم تخيروا لي وتقولوا لي ال visage ولا ال faccia اللي جات معايا. نبداو على بركة الله. ميريام فارس زعما ماشي بعيدة عليا بزاف. شوفوا مليح، surtout بهذاك ال look الجديد، parce que انا درت هذاك ال look الجديد اللي راهي دايراتو هي، دارت les tresses في الموف وانا درتهم في ال bleu، ماناش بعاد بزاف. Mais non، انا pour moi مانيش عارف، نتوما قرروا. ها الكاويه وها الكاويه، دخل دار امك الخاليه. الزين اللي عطاه لها كو عطانا غير 1 غرام 1 غرام 1 غرام 1 غرام للوحده، كو رانا حلينا كاع المشاكل تاع العنوسه. خاصني واحد 100 اورو باه ندير غير contouring اللي عندها. بصح c'est pas la peine، زعما انا كان تعرفوني البنات ما تخيروليش هاد ال faccia parce que راهم كاع يشبهوا لها، c'est pas la peine. بنت بلادي الغالية الله يرحمها مسكينه، على بالي بلي dépassيت les limites، وعلى بالي بلي ما نحشمش، وعلى بالي بلي وجهي صحيح زعما ورده. نقعد كاع حياتي ما نديرش غير la forme تاع وجهها rond ولا ندير الرغبه، بصح ما يعنيش الشباله في الدم وفي la nationalité، c'est pas grave. الله يرحمك ويصح عليك في ديك الرقده. اليسا هنا تحبس البنات، هنا تحبس. الصراحة فوتوكوبي تاعي ملي كنت صغيرة في دارنا كاع في الحومة يعيطوا لي إليسا. من dépassيت 30 ودخلت سن اليأس ولاو يعيطوا لي عنينيسا. Heureusement اخاوتي ما كي لحقت 31 فرج الله، sinon كانوا غادي يزيدوا يقدموا قدام يقولوا لي خنينيسا. بصح انا شابه عليها زعما، غير هي فمها هنا وانا فمي جاي هنا، صح انا فمي كبير جاي في بلاصتو. شنو رايكم البنات؟ قرروا خموا معايا و décidez. كيم كارداشيان اللي يعطيك يا بنتي غير الدراقه، الله يعطيك غير موت ترفدك. على جالك ما راناش كاع نخرجوا، على جالك ما راناش كاع نخرجوا. حبيبتي منين خرجتي؟ منين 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 تهنينا من هيفا وحطت السلاح هيفا وتابت خرجتي فانيتي؟ يا الشيطان، يا الشيطان، موتي موتي خلينا نريحو موتي. راكم تشوفوا البنات زعما، شوفوا في زعما هي، شوفوا في الطول تاع ال visage، غير هي ذاك النهار في باري حسبوني هي، على بالكم كاع الناس تجري مورايا madame s'il te plaît selfie، madame s'il te plaît selfie، تسلكوني la police. معليش فوتوها لي البنات، على بالي بلي ما نحشمش، بصح c'est pas grave. يا فطم يا زين اللوز خلوها تدوز، يا فطم يا زين اللوز خلوها تدوز. والله لا شاب عليهم كاملين. شوفوا ها هنا من كنت في سن المراهقة لا ما عندك، هذه غير نهار العيد الصغير نتبدل، انا نتبدل. ايا البنات décidez، faccia اللي عجبتكم وشتوها بلي تليق بيا décidez، قولوا لي وانا نطلب الدولة تعاوني وندير التضامن وندير faccia جديدة باه تريحوا. Tout le Maghreb العربي.